انت همين تعلمت الدرب، يوميا جايب دراجة. بعد احنا صرنا معاميلك. تعال شوف النهاية بيش تاخذها؟ ها بيش تريدها؟ قبل اسبوع اخذتها 13 ورقة، ب 12 تفيدك؟ 11 ورقة، احنا هم على باب الله. ورقهن ل 11 ورقة. نعم الله. يلا جبل. اخوي الله يخليك، انت على باب الله، انتظرني، هذا مركز شرطه، خل اطب اشتكي واجيك. انا اذا انتظرك هنا وين اروح؟ بس انت من حتروح تشتكي عندك دليل؟ تريد دليل؟ ذباحهم ما يخافون من الله شلون باقوها. في هاي الدراجة البيضاء مو؟ اي. شلون طق السيرن غير خبره ذولي. اعطيني التليفون اخوي، خل اروح اكمل دعوتي، الله يخليك. اقول لكم انتوا وين رحتوا عفتوني وحدي بالمحل؟ وانت شالك لك؟ يلا يلا بوجهك البيت. وانا يوم صوتي سوي خيرات بالشط. يعني يلا تعال حاسبني. هاك حبيبي 3 الك والباقي لي. ما افتهمت يعني شنو 3 الي والباقي لك؟ حبيبي انا اللي وجدت الدراجة، وانا نزلت على الدراجة، وانا طقيت الدراجة، وانا اللي بعتها. شو تريد بعد؟ مو زين اعطيك 3 ورقات، ورقة زايدة عليك. اي صار الحكي، اخذ 3 ورقات ما اريدهن وكمل هذا الشغل وحدك. لك بابا ايش بيك؟ تفرقنا فلوس، هاك اياهم كلهن، بعدنا ببداية الطريق. عافية حميدو، هيك اريدك، ما اريد الفلوس تحلب عينك. عمي طلعوا ذولا مو اول بوقه، هاي ثاني بوقه مدري الثالثة. ها ايش بيك صدق تحكي؟ من طقت الستيرن ترى مبين عليهم خبره، محترفين، كل اللي يلزمهم يرفع بيهم دعوه وما يتنازل عنهم ابد حتى يتعظون.